يلا ابو احمد. يلا ناخذ فانيلا. ايه. واحد، اثنين. واحد. خد اسمه كمان تاني. ايش رايك البودرة؟ بدك شي خميرة سريعة؟ لا. بيمشي. يلا تفضلي. هلا جينا على المول ناخذ شوية أغراض، حبينا نفرجيكم ايش عاملين اليوم بالمول على راس السنة. هلا مفرجين عاملين شجرة صغيرة يا ابو حميد. والله؟ ايه يلا تنفرجيني. هيك شوفيها، فرجيها من بعيد. شوفوها بس والله مروا لعندها ما مبينة. يا قربي عليها. والله مروا لعندها. حتصور تحسينات بمناسبة راس السنة. هاي الشجرة بقولكن عليها اللي عاملينها، شوفوها. هاي شجرة صغيرة، هاي بيضة عليها ثلج، عليها ثلج هاي بالشتاء. ايه حلوة ها. ايه والله انه نزل عليها الثلج. ايه. يلا تفضل. قرب لها، قرب شوي لها. هاي بقى من الطرف الثاني هي هلا. مزينة. ايه. هاي الأكلات. شو بيشبه خينا لصايرة أبيض. هاي إنه نازل ثلج عليها. ما خضرا هاي. لا، هي خضار أخضر، بس خينا مثل ثلج. ايه حلوة بس ها. ايه والله روحي. يلا هاي شوف ايش في حواليها. هدول ايه تبعات بالجاتو بالشوكولا. ايه. هاي بس حطوا لها بيض وخفقوها. هدول شو كمان؟ هدول مثل تبع قمح، معهم هدايا. كيس قمح معهم هدايا مثل بسكويت. ايوه، شو قد الواحد؟ شي 7 دولار. اجا تاخذ كمان ابو احمد. يلا الحقيني عشان اخذ هذا كمان بسكويت مملح. ايه وصلنا له لا لسه؟ ايه. وينه؟ اسمه مكتوب عليه تيبس. وين هاي؟ مثل هالنوعية. هاد هاد. هاد؟ ايه هاد عم عليه. هذا. ايه هذا مثل النوع اللي شفناه هنيك اللي معه هدية، نفس الأنواع بس. ايه. اللي معه الهدية هذا نفسه. ايه. يلا. يحطه بالسلة. ايه يلا تفضلي. يلا بيجي تاخذ كمان. ما بعرف نشوف. ما بدك تاخذ عصير؟ عصير بدها كرتوني. كرتوني هون ما في كراتين ما؟ بدها كرتوني. والله هذا ماجي. ايه. دجاج بمرقة ماجي. المحارم بالشتاء ما بنلحق. ايه مرضانين يا ابو يومين احمد. ثلاثة مرضانين. اسمع حوالي. الرشح. دحويكم خرق. اقتصاديات اكثر تغسلون. هيا اخرتنا يا ابو احمد. لا تلحقوا. ايوه. هلا بدنا شعيريه. ايه. light لا لا. شعيريه هون. من هي عم ناخذ ام احمد؟ يلا جاي. من هاي الزرعه؟ ايه. هاي. ايه. الحقيني لتحت يا ام احمد. هلكتني يا ابو احمد. ها؟ ايش نسوي؟ نلقط رزقنا. خلصنا هلا من هون؟ هلا خلصنا. يلا كهرباء لمبات، والله في لمبات بس هدول بعدين بعدين نشوف ناخذ لنا لمبة. هاي شوفي طومة البلور هون. ايه حلوين. هدول تباسي إلهم ما هيك؟ ايه هدول يجوا طعم، شايف مع صحن؟ هدول كرتونة كاملة. ايه. بدي كم قطعة؟ 44 قطعة؟ يمكن 44 قطعة. ايه معهم كاسات وشو؟ وصحن غميق. ايه. والله شي حلو. يلا تفضلي محمد. يلا. اي يلا الله ينزل لتحت. وين كبست؟ على الأرضي. اي انتم نزلنا على الأبو. لا وين على الأبو، تاكلنا الفار. مرة نزلنا على الأرضي طلعنا مستودع. خربطنا في الرقم. لا هي النعمة ها أبو أحمد. إيه النعمة. ناخذ لحمنا، ناخذ لحمنا. الو. هاي. ايه شو بهالك يعني؟ احنا عم نشتري لحالنا. ما هو اليوم العصاب، اليوم عطلة. عملت مثل ما بعثت لك الصورة، ما ايه بتكفي. تطبع. حاضر. تفضلي يا محمد. يلا خلصنا شري وطلعانين من المول. هلا نروح شوي هيك شوية ناقص اغراض عنا. ايه نجيبهم. ايه يلا. يلا هلا نفرجيكم كمان وين نروح. والله جينا هون محل هيك فيه اغراض، فرجيكم ايش منزلين كمان راس السنة. والله هي نفس الشجرة اللي شفناها الكبيرة. بس هيك اكبر. هي اكبر. ايه حلوة. ما شاء الله. شوف بابا نويل حلوين. هذا طفل بابا نويل. ايه هذا طفل. ايه هذا صغير، هذا ابنه. حلوين هالبابات نويل. ايش في كمان؟ هاي شجرة تانية. هاي ما يجي يا خديج. هاي حلوة كمان بس ما لها إضاءة. هاي ما لها إضاءة. هاي أحسن لي لو إضاءة لأنه إنه ثلج نازل على الحين. ايش هدول؟ هدول شان زينة الشجرة يعني. زينة. هدول عندك هون شجرات صغار. ايه. هذا طرح بابا نويل، طرح. ايه كمان حلوين ها والله، ايه كلهم حلوين. ايش في؟ شو هدول حلوين كتير. ايه عم بقول لك هدول طرح، طرح بابا نويل. حلوين. يلا امشي. نجيب هلا شعلة. نشوف ان شاء الله نلاقي منك. يمكن الطرف الثاني ها. وين هذا هنيك؟ ايه. يلا. شوف والله هون البلور، والله شيء كويس. ورجيني. شوفي والله ما حلوة. والله حلو. في عندك هيك شيء. هذا فرد لون بيجي له لا ملون؟ فرد لون. لا بدي ملون أنا. ملون؟ ما في ملون كله. ورجيني. كله على أبيض وذهبي. بدي ملون. هاي هون برادي، بيع برادي كمان. لقيتهم هون يمكن أبو أحمد ها. هاي الكرسي. ورجيني. مو هيك عجب؟ اي هذا. اي هذا بناخذ منه على طول. ايه. صغيرة بتكفي صغيرة. ايه حاج لأنه عم ينشف، بس فتحتها بتنشف. ايه. كفي. يلا بتكفي. شوف هدول ما أحلاهم، موكيتات حلوين. اجا الشتاء وبلش ينزلوا سداج، موكيت، دعسات. حلوين. ولا ام احمد لانه مرضاني مقربي. هي هون الصيدلية، ندخل على الصيدلية وناخذ كمان الصيدلية حاطين شجرة عيد ميلاد. إيه، مو قربت على هي راس السنة. إيه والله وين ما تلاقي شجرة عيد ميلاد. ايه كترانين. برتقال؟ لا لا. هذا ايش اناناس؟ هذا اناناس. ناخذ لهم اناناس؟ ما في شو اسمه غير نوعية؟ في مانجو، في هذا شو هاد؟ بالرمان، هذا فريز وشو؟ موز. وموز banana. ايه خذ هذا فريز. هذا؟ ايه. ما بدهم اناناس. بجوز ما يحبوا يقولوا لي حامض. هذا اناناس. زبدة الفستق. ايه. هاي كثير طيبة وكويسة. ايه. هون نحن لما جينا كنا بهذاك المول ما في عنده. جينا على هالمول، في عنده، أخذنا من عنده. هذا رطب. هذا رطب، إيه. ايه. هون شو بدكم بماكينة التنظيف؟ صوري لهم إياها. علقت الأرض. هاي ماكينة تنظيف. يلا خلصت؟ خلصت. والله يلا روح المحاسبة. هاي هلا خلصنا من الربع على البيت. هاي الربع جبناهم غير مول، هدول من هالمول. مطرح لمطرح، ها هلكتني يا ابو حميد. والله تعبت، بس عنه والله الجو حلو، ها كويس، جسم بتنشط. تنشيطة غير شكل. يلا بدي اروح يا كله مشي، هلكت. اي والله هلكت. فرجيا ايش في قدام المول. هونيك محلات في ألبسة وهذا. فرجيني الشجرة. الشجرة صورتها، فرجيتها. ايه صورنا لهم اياها هذيك المرة. هاي. بالنهار ما بتبين على السوا. بدها بالليل هي. بالليل بتطلع منظرها حلو، بالليل برد، ما عم نحسن نطلع بالليل. ايوه. عصير برد. هي ام احمد عم تفرم بقدونس، شادة الصي لحمة عليها بقدونس. اي والله. هي مرضانة عم بتسوي طبخة، الله يعطيها العافية. هي اسهل طبخة لقيتها. اي والله اسهل طبخة. ايش بدنا نسوي؟ هاي احسن ما تسووا بلا اكل. اي والله، وفي كبسة كمان. الله بين الله. ايش بدنا نسوي يا ابو احمد؟ نعمي نعمي يا ام احمد نعمي. انا اكثر من هيك ما بنعم. هلا رح افرجيكم شلون رح اعمل لحمه ببقدونس. حطيت نقطة زيت بالصينية، وهي حطيت اللحمة على الغاز على الواطي، على الواطي كتير، ودا مدة، يلا دا مدة. يلا بعد ما مديتها بنشغل الغاز كمان على الواطي، كمان رشيت لها بهار ورشيت لها 7 بهارات وملح. هلا نقليها. هلا بلشت تستوي اللحمة. هلا بنحط لها البقدونس اللي فرمناه، نغمرها فيه هيك. نرش لها شوية ملح. هلا نغطيها ونعيدها دقيقتين على الغاز. هلا بدي اغطيها، بعد شوي نفرجيكم شنو نعمل. بدي اغطيها شوي شي يدبل بقدونس. هلا بدي افرم الخيار، بدي اسوي لبن بخيار جنبه، طيبة بجنبه لبن بخيار. حط لي كم معلقة لبن. نعناع يابس. هون دقيت توم. حط الخيار الفرمناه كمان. والله نحركه. والله هذا صار جاهز. يلا نطلع على اللحمة الصار فيها. شوفي شلون دبل البقدونس، طبقة تقليبة. شوفي شلون صارت. الأكلة، اعطوني رأيكم بالأكلة. والله هيك صار أكلنا جاهز. اعطوني رأيكم بهالأكلة الطيبة. اشتركوا بالقناة وعلقولي وحطولي لايك.